السلام عليكم يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، هديت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا علمت بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، أمي وأبي هديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. السلام عليكم.